السلام عليكم، صباح النور. احنا توا في جبانة الغربة. شكون باش يكون معانا اليوم ضيف؟ سي عمر زرقاتي، صباح النور ومرحبا بك في صفحة سوسة زمان. تبع الدجلة وحليب وياسمين من فوق. عايشك، ربي يفضلك. عايشك. وان شاء الله كل عام وانت عايشك. حي بخير. عايش يا حمادي. عايشك. قهوة المالوف. ايه. هاي اللي احنا توا بحذاها هذه. ايوه، قهوة المالوف شنو هي حكايتها؟ نحبوا نعرفوا كل شيء للناس اللي ما تعرفش. بالطبيعة فما ناس تعرف حكايتها، اما ماذا بينا تحكينا عليها، الفكرة نتاعها كيفاش. قهوة المالوف هذيك خرجنا من السياق، بابا وقتها يرحمه، بابا بحياته يكتب لنا، بحياته قبل ما يموت كتب لنا كل شيء. هذيك كتبها لنا انا خويا، قال لي خلينا نعملها، نعملها عطرية، لا عطرية لا والو، نعمل مقهى كيف نحن معروفين بالمالوف وكذا، مقهى المالوف، فهمني؟ هذه التسمية. ايوه. والفكرة. الفكرة. يعطينا المضمون تو. اجو رجلنا عملنا تونستية، عملنا comptoir، ورجلنا وعملنا style عربي منا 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 منا، شيخناهم، فهمني؟ بدينا نحرجوا باش ناخذوا الرخصة كي ما إيه. هذه القهوة نعم بالضبط. لينا. اي، جيتوا تحركوا باش تاخذوا الرخصة. لينا الرخصة. اي. ثم معتمد ما حبش يعطينا رخصة، حب يجري، حب نجري محل شارع القاهرة، ناجي القاهرة. ما حبيتش انا، ما عندنا ملك علاش، فهمني؟ ما حبش يعطينا. مشيت شكيت سي محمد دريس الله يرحمه ويرحم عظيمته، سي محمد راهو السيرة بها وبها وبها. قال لي ما تقولش شنو الحكاية، تو نشوف. اي، رجع لي الجمعة الجاية. جات وقال لي، وقال جالس ضويق ودرسوه. قلت له لا سي محمد، راه الكاس عرضه 6 متر ونص ويهبط وما يطلعش. كلمه في التليفون، قال كيفاش تقول لي انت وانت هو جالس يهبط وما يطلعش، فهمني؟ قالوا تقابل العين ما كان جا هنا، يا قلت انا يا القهوة سي محمد، فهمني؟ قدر له شدي من هنا من دجنونتي سي محمد الله يرحمه الله يرحمه الله يرحمه في العواشر. قدر لي، قال بربي، قال له تشوف بربي هذا وجه انت حبس. قال له تبطلوه من الخدمة وتسجلوا له المعمل، تحبوا يعمل شو وجه صغاره. قال له لا يا سي محمد، جيرانه ما يحبوش كذا. قال شنو جيرانه؟ قال له اسكنوا فوق. قال له هو يسكن فوق. قال له لا جيران برا، ما جيت له ليش تخدم انت؟ علي جيرانك موافقين؟ قالوا هو عنده ليش جامنا موافقين. قالوا لا، قالوا لا يعملوا يلعبوا بالجولة. قالوا شو يهمك فيه، خلي يتلاهموا وياهم. جو قالوا اسمع ما تخش تمشي فيه وتجيبه. جو. المهم خذيت الرخصة. خذيت الرخصة. ايوه، وبدات القهوة تخدم. وبديت حضر سيدي، حضرت، عملت inauguration وجبت صحابي، فهمني؟ وبديت وجا رمضان، شو نقول لك؟ لا عندي لا رميات ولا شيء، كان المالوف ما حدش شيء. أي. معناها الناس تجي تقعد تشرب أي قهوة نعم، تسمع أي. المالوف، اي، وتعملوا حفلات ولا إيه؟ نعملوا ايه هنا. أي. مالوف جماعة يقول حتى شو نقول لك؟ عدينا سنين، شو نقول لك؟ تتهو اخويا ما عادش مل، ما عادش نجم يخدم. وين تردي l'amputation تاع ساقي، je n'en peux plus. كريتها المجرى من اللجام، قدام جوا الشريك نازل على عام وهو عمين. عملت انت كده، خديت قهوة بتاعي رجعتها، فهمني؟ وخدت، فهمني؟ رايح خدت بشوي بشوي نشوف لها في حل، فهمني؟ نشوف لها في حل حتى لين جات المشكل نتاع هذا. العشريه السوداء هذه، فهمني؟ تو كريتها ولد بن عليا، عملها dépôt تاع السلعة نتاعو. معناها قداش دامت توا à peu près هكاك؟ دامت باهية، période باهية، période باهية، ما نجبش عليك، فهمني؟ المهم كانت تلم اهل الفن والفنون الموسيقيين. كان يرحمه اسماعيل الحطاب بعد الصباح وقت يخدم في السوق يجي بحذايا في الصباح. محمد الخلعي، كانوا يجوني برشا فنانين بحذايا، فهمني؟ والديكور فيها فيه décor tableau كله نتاع symbole نتاع ملوف، وعندي تصور نتاع، فهمني، نتاع ملوجين نتاع فرق اندلسيه وكذا، فهمني؟ تو سي عمر، تو باش نهرب بيك الموضوع اخر، المالوف السوسي. اي. المالوف نتاعنا السوسي. أي. السوسي موثق؟ ها؟ موثق؟ موجود. لا، فما فرق بين موجود وبين انه موثق. المالوف السوسي. موجود، موثق، موجود، فهمني؟ خاطر ملوف وقت جينا لهنا، ملوف اللي تغنى هنا ما تغناش في تونس، ولو هو ملوف عنده قصة كبيرة ياسر، حتى المهدية قبل. اي، لكن انا نحكي على الشيء اللي تغنى في سوسة اللي هو مش كيما المالوف المعروف توا. إيه فهمتي؟ إيه. فما برشا غنيات إيه. في سوسة كانت تتغنى بطريقة وفي تونس تتغنى بطريقه. est-ce que هذاك علاش قلت لك موثقة مش موثقه، فهمتني؟ لا، موجود. موجود. موجود وين؟ موجود والله، نشوفهم لك، فهمني؟ هو يلزمهم يخرجوا تو، اذا هما عندك انت حاول كيفاش تخرجهم زاد ونسمعوهم. نشوف لك. ماشي يتوثقوا ويقعدوا. نشوف لك، هم حتى التسجيل زاد. لا. فهمني؟ نشوف لك. سي عمر، ان شاء الله كل عام وانت حي بخير. اليوم نهار وقفه، غدوه عيد الكبير. ان شاء الله الامة الاسلامية الكل بخير. وشنو اخر؟ تحبش تقول حاجة اخرى سي عمر؟ انا بوسه ليلك والامثالك.